الزبدة اللي كناكلو العبار، وكنزيد قشور ديال الحامض. هنا البنات راني طافية البوطه صافي، طاب ليا الروز تشرب الماء ديالو طفيت له، عاد كنزيد هاد الاضافات، وغنزيد البصله حتى هي قياس معلقه، حتى هي معلقه كبيرة البصله. سبحان الله ديما كتعطي ديك القرمشه زوينة صافي. وكنخلط مزيان، وهنا كتكون المقبلة ديالنا وجدات. وهنا قدمت المقبلة ديالي هكا في طبيسيل، وزينتها بطريقة ديال الحامض وشوية ديال المعدنوس، كتجي رائعة البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوها وترافقوا بها الاطباق ديالكم، سواء اللحم ولا الدجاج. كتجي اكثر من رائعة البنات.